السلام عليكم. وهذه هي السلاكة ديالنا، هذا هو الشكل الاخير ديالها. الحمد لله ساليت. دابا ان شاء الله غادي نقادها من الداخل وندير فيها نطلق فيها الجويجات. هذه تقريبا الاخوان فيها شي 2 متر كارية وشي 2 متر وشي حاجة في الارتفاع، يعني غادي يجيو فيها 2 كرة و3 نتوات ولا 2 جويجات. يلا يتسعوا ياخدوا راحتهم مزيان. انت الا كانوا جويجات بزاف ما يفرخوش، كتولي نتوى كتجمع العش وكتمشي تحيدو ليها الاخرى يتكرسوا. بعض المرات كتلقى البيض طايحه في الارض. اللهم يكونوا قلال ويكون الانتاج مزيان ولا يكونوا كثار وما ننتجو حتى شي حاجه. الله ييسر للجميع. جبت عريشات ديال الصنوبر، ها هما. كل واش تيقول لي هنا تنقول القبيش ولا الصنوبر. مازال غنجيب شي بركه وغندير لهم ان شاء الله شي نافوره تحت يدوشوا، والوكالات والمسائل كاملين ان شاء الله. هما الاخوان هادو غنطلقهم في السلاكه ان شاء الله. هنا كاينين 2 الاناث، وحده بنت العام ووحده عندها 5 سنين فايت ليها فرخات في القفص، وهاد الذكر عنده 2 عام. هي دي السلاكه كملات الاخوان. ان شاء الله غادي نطلقوا فيها طويرات. ها هما 2 نتيوات وذكر. وغدا ان شاء الله غادي نحاول نزيد شي نتوى ديال القاماتشو ولا التفاحي وذكر موقنين اخر ان شاء الله. المهم عندي نزيد نتوى ديال القاماتشو، نحاول نقلب عليها عند الدراري صحابي والسوق ان شاء الله مزيان. انا لقيتها مزيانه تبارك الله، ما لقيتهاش غنزيد نتوى اخرى ديال المقنين. هانتوما هذه السلاكه من الداخل. قديتها مزيان، باقي ليا غير النافوره ديال الماء ان شاء الله نديرها ليهم باش يوليو يدوشوا ويشربوا منها. واحد الوكيكيله تكون مزيانه. بسم الله. دابا غادي نطلقوهم ان شاء الله. الأنثى رقم 1 ما شاء الله، الله يبارك، الله يسخر يا ربي تسخر. هذه راه 5 سنوات في العمر ديالها تبارك الله، وفايت ليها مفرخه في القفز. ودابا ان شاء الله في السلاكه الا بغى الله يسخر. دابا نجبدو الأنثى الثانية. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157
ها هي الأنثى الثانية الإخوان، راه طلقتها. دابا نطلقو الذكر. زيد انت زيد، نحل لك القفص. سير سير. هو الإخوان طلع. والله يسخر، والله يرزقنا شي موسم زوين ان شاء الله. والله يسخر الجميع الاخوان، الله يدخل هذا العام على كاع المولوعين الفريخات يكونوا كتار ان شاء الله، وكاع الناس نتمناو لنا نفرحوا في السلاكة في الدار، حسن ما يبقى بنادم يمشي يصيد. ما عارفين حاليا راه ولات الصيد ريسك. والله يسخر الجميع. اطلاق. هما الاخوان بداو يشدو بلايصهم، ماشي ناسو. الله يسخر. الله يسخر الجميع.